يوم جديد، حكاية جديدة. سويت اللاتيه، وخبير اللاتيه دا ينتظر جوا حتى يشوفها زينة لو مو زينة. سلينكي افندي. رحت للمدرسة، توتو عندها نشاط مثل ما تشوفون، فرحانة، ودا نشجعها حتى تطب وين؟ بال Olympic Games. ورا ما رجعت قمت اتمشى وحبيت اشوفكم الحديقة. لكم تغطية لحديقة ماما وبابا الله يرحمه الأمامية. ماما، شنو هذا؟ ياس خضر، صح؟ ياس ماما حبيبتي. ياس. ياس، بعدين ياس. شوية حيطلع وردات. راح كله يصير ورد ابيض يجنن. ريحته عباك تخبل. عروس يصير، هي مال عرسان، مال أنا ام عروسة علوسة. وهاي شنو؟ اي، مال حنة ومال عرس، صح. هذا الراسقي. شلون ريحة طيبة الراسقي. هسه نشوف لنا راسقي. هنا نشوف الجمال. هاي شنو؟ جربرة. هذه جربرات احمر واصفر ووردي. وهاي شنو؟ هذه جوري، جوري مقدف. شلون ريحه؟ الله، احلى شيء من الربيع. وهاي شنو؟ تبع الراسقيه، ريحتها تخبل. وقعت وحده لكم، اشتموا الريحه. بغداد بغداد، احنا هسه ببغداد. وهذا منو؟ هذا سلينكي لاصل فيديو. يلا bye bye. ورا ما رجعت البيت، شوفوا التكي اتكاك والتحضيرات مال علاوي، والبنات رجعوا من المدرسة يلعبون بالخرز، واقول يا لهوي اموت من هاي النواعم، منو مثلي؟ وسبحت سلينكي، ورا طلعت شفت الجو مطري يخبل، واهم شي الريحة مال المطر. ودخلت البيت واحترمت روحي، دا اسوي الفريكه ويا تكه دجاج، جهزت وصارت على المنقله، مكانكم خالي، والمائدة تخبل. تعالوا مدوا ايدكم وشوفوا الترتيبات، حخليكم وصفه بنهاية الفيديو. وجيت احضر شعراتي ولو، لان عندنا اليوم اللعبة مال العراق حتى يصعد للمونديال. حضرت لهم ترتيبات، اهم شي خيار التعروزي واللوز والفتوش، طبعا وصينا بيتزا. وشوفوا الحماس مليون، كنا مقلوقين بس الحمد لله بيض وجه. الف مبروك الشعب العراقي. شوفوا البيتزا، طبعا اكو خضار بس ما لحقت اصورها. وهنا فزنا، والف مبروك للكل. اذا حبيتوا ال vlog اكتبوا لي بالتعليقات. احبكم على السولاتي.